عليكم، كيفكم أحبابي؟ شو أخباركم؟ اليوم طبختنا هي شيش برك. طبعا هي على مرحلتين، الحشو والعجينة. بس أنا هلا أول شي رح نبلش بالحشوة. العجينة جاهزة عندي، ما بتحتاج. الحشوة بدنا دهن وشوية زيت، لأنه هون باليونان اللحمة بتيجي صافية ما معاها دهن أبدا، فبحتاج حط لها دهن وشوية زيت. محمص بصلة مثل ما نكون شايفين بالصورة. بعدها نحط عليها اللحمة الناعمة حسب انت ايش قد بدك يعني الحشوة. بعد ما حطيت اللحمة الناعمة بنحط لها عاد بتحمسيها شوي، بعدين بنحط لها البهارات. فلفل اسود، هاي معلقة فلفل اسود ومعلقة ملح. طبعا البهارات حسب الرغبة يعني كمان بتصير. ملح وشوية فلفلة كمان. وبنحمسهم لحتى يستوى وبنخليه على جنب. الحشوة نيجي هون للعجينة. مثل ما حكيت أنا العجينة عندي جاهزة، لأنه ما بتحتاج يعني في مليان فيديوهات باليوتيوب عن العجين كيف. فبدي هون العجينة أقسمها لكرات، كرات صغيرة مثل ما نكون شايفين هون. بعدين كل كرة منهم بدي أفردها مثل ما شايفين هون فردتها. بعد ما أفردها بدي أقسمها لدوائر صغيرة صغيرة بكاسة شاي أو فنجان قهوة، أو إذا في عندك قطاعة يعني جاهزة فهي دوائر صغيرة يعني بحجم كاسة الشاي هاي حواليها. بعدين بشيل الزوائد عنها، وكل قطعة صغيرة دائرة صغيرة هاي بدنا نحشيها عاد من الحشوة. مثل ما شايفين هون حشيتها، حطي لها شوي من الحشوة. بعدين بنسكرها مثل السمبوسة. هلا هاي الصورة مثل السمبوسة هيك بدنا نحشيها نسكرها منيح مشان ما تفتح لما نحطها باللبن. بعد ما سكرتها طوارفها من هون من هون نلزقهم ببعض، سكرها ببعض مثل الشكل هذا. بعدين بدنا نحطه هون على الصينية. نجيب صينية نحط عليها شوية طحين بالأرضية عشان ما يلزق العجين بالصينية، ونسطرهم جنب بعض. بعدين بس هون في شغلة صغيرة، انه العجين اخر شي اذا تم عندك عجينة زايدة عن الحشوة وخلصت الحشوة، فانا يعني بقطعها مثل ما شايفين هون. بفردها العجينة اذا تم عندك اخر شي يعني زيادة، بقطعها مثل هيك، وهدول بحطهم مع اللبن عشان ما ينكب شي عنا، او استخدمهم بعجين شي تاني، او اذا ما بدي استخدمهم مثل ما حكينا. هلا هون انا خلصت، ومثل ما شايفين القطعة كمان تركتهم بدي احطهم مع اللبن بدون يعني بدون حشوة. دول زادوا عندي لأن الحشوة خلصت، وزادت عندي آه قطعة عجين. هون الحشوة لما نجيب لبن بنحط له بيضة، لأنه هون اللبن مشان ما يفرط. إذا عربي ما بيفرط، أما هون ما في لبن عربي فأنا مضطرة أجيب لبن عادي. حط له بيضة عشان ما بيفرط، وبنحركه منيح البيضة. بعدين بنحط له مي كمان. ها هون أحط له مي أنا لحتى يعني يصير شوي مريء شوي. وبعدين بنرفعه على الغاز. وبنتم نحرك، ما بنترك اللبن أبدا، بنتم نحرك لحتى يغلي اللبن. يصير يغلي عنا اللبن، بيطلع فقاعات. بس طلع فقاعات ما شايفين لكم بالصورة، بس صار طلع فقاعات بيكون هون خلص اللبن. خلص صار. بنحط عليه شوية ملح ومكعب ماجي مشان يعني ينطي نكهة طعم للبن طيبة. وبنضيف عليهم الشيش برك اللي عملناهن، بنضيفهم على اللبن وبنتركه يعني 10 دقايق هيك أو ربع ساعة بيكون استوى، لأنه هو ما رح يطول بالاستواء، بكون استوت العجين لأنه رقيقة. وهاي بعدين هون بدنا نجهز نحط زيت وكزبرة وتوم. التوم ترم ناعم، وحطيته رفعته على الغاز. بنقليه شوية توم مع كزبرة مع الزيت، بنقليهم شوي. بعدين بنحطهم على وجه الشيش برك، بتعطيها طعمة ونكهة كتير طيبة. هلا هون خلصت الأكل، صارت جاهزة عندي. وإن شاء الله أنكم فتكم بهذا الفيديو وإن شاء الله بشوفكم في فيديوهات تانية. إن شاء الله بشوفكم بخير بفيديوهات تانية.